السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم على خير. جيت نشارك معكم ثاني الحلوى بمناسبه دابا عيد الفطر. يعني حنا على الابواب ديال عيد الفطر، واش راكم مبروكه وباش ما تمنيتو ان شاء الله. جيت نشارك معكم واحد الحلوى كتجي زوينه رطبه وشكل جديد، يعني حلوى بالفرماج. وغندير معكم غير القياس الصغير، يعني غندير معكم غير نص المقادير. اللي بغات تضاعف المقادير تضاعفهم باش نتقلب عليهم دغيا، وباش نشارك معكم نيت الوصفه. هذا الموجود ديال الحر راكم عارفين بنادم خصو يساري اللي عنده دغيا. وندوزو على بركه الله. غناخذ 125 غرام ديال الزبده، يعني خديت ديال 250 قسمتها على جوج. غناخذ 3 ديال الفرماجات، يعني 3 القطع ديال الفرماج، يعني المثلثات ولا اي نوع عندكم. عندنا فاني، انا نستعمل هذه. غنستعمل غير النص ديالها حيت هذه مجهده، غناخذ غير النص ديالها. عندنا كذلك غنديرش خميره كامله، غندير غير النص ديالها، خميره ديال الحلوى من فئه 7 غرام. عندنا كاس صغير ديال اتاي ماشي ديال العنبه، درت فيه الزيت. وكاس عاوتاني من الحجم المتوسط يعني ديال اتاي، درت فيه سكر كلاصي. وقبيصه الملح ضروري كي كنقول لكم، والطحين حسب الخليط. وندوز على بركه الله. الزبده من الاحسن تكون عندكم على حراره ديال المطبخ باش ما تجيكم صعيبه في الخدمه، يعني خليوها على برا ما تدخلوهاش الثلاجه. ندوزو كنخدموا الزبده وسنيده، عفوا ماشي سنيده، قلت لكم السكر كلاصي. غنخدموا السكر كلاصي داك الكاس والزبده وقبيصه ديال الملحه. غنخدمهم مزيان، غنخدم ديك الزبده وداك السكر، ومن بعد غنضيفوا ليها الزيت. المهم ندوز دابا نخدم هاد الزبده مزيان مع السكر ونرجع معكم. المهم هانتوما كي شفتوا بعد ما خدمت ديك الزبده مع السكر، هانتوما كتلاحظوا دغيا كتخدم ملي تكون على حراره المطبخ، يعني كتكون دايبه تساعدكم دغيا في الخدمه. دابا ندوز نضيف الزيت. كاس، هاد الكاس من الحجم المتوسط ديال اتاي كي قلنا. نضيف داك نص ساشي ديال الفاني. صافي غنخدموا هادشي مزيان. وهنا بعد ما خدمنا داك الزيت، دابا غنضيف ليهم داك 3 القطع ديال الفرماج، قلنا اي نوع ديال الفرماج عندكم. وغنضيف دابا الخميره، قلنا نص، شي خماره كامله غندير غير النص ديالها حيت قلنا دايره غير نص عبار. هانتوما صافي هذا كافي. صافي غنخدم هاد الفرماج وداك الخميره ونبدا نزيد في الدقيق. نبداو نضيفو في الدقيق قلنا على حساب الخليط. هنا عندي تقريبا واحد 500 غرام، تقريبا واحد نص كيلو. غنبقى نضيف شويه بشويه حتى نجمع الخليط ديالي. صافي هانتوما كي شفتوا ضفت تقريبا داك 500 غرام كامله، وغنبدا نجمع ونشوف واش كافياني ولا نزيد. وبالنسبه للدقيق يعني من الاحسن ما تبقاوش ديوه على العبار، حيت على حساب النوعيه ديال الدقيق. يعني خص يكون الدقيق الابيض الخاص بالحلويات، ونوعيه الدقيق تختلف. داكشي باش خصنا نبقاو نديرو عيننا ميزاننا حتى نحصلوا على القوام اللي باغيين. صافي غنبدا نجمع في هاد العجين ديالي، كنظن صافي ما نزيدش، كافي يعني هاد القياس كافي. صافي غندوز باش نجمع العجين ديالي ونرجع معكم باش نوريكم الشكل اللي غندير لهاد الحلوه ديالنا ديال الفرماج. هنا من بعد ما جمعنا العجين ديالنا على هاد الشكل، هانتوما كناخذوا واحد الطرف من العجين كنرشوا سطح العمل شويه بالدقيق،
كنرشو الدقيق واحد شويه، نحيدو من الاحسن القصعه صافي، وكنرشوه على هذا الشكل وكنبداو نطلقوا فيها، كنبقاو نكركبوها على هذا الشكل، على شكل باغيت. صافي تنطلقوها واحد شويه، ما نرقوهاش بزاف. كندوز كنضغط عليها واحد شويه ماشي بزاف بهذا الشكل، كنقاد كنبداو من هاد الطرف، كنقطعوا المثلث الاول، كنزيدوا المثلث الثاني، تنبداو غاديين على هذا الشكل، كنضربوا ضربه من الفوق وضربه من التحت، حنا غاديين حتى كنكملوا العجين اللي طلقنا. كتجي شويه غليظه، ما تجيش رقيقه بحال الصابله. هذا هما الشكل، على هذا الشكل كتجي هانتوما، تجي على شكل مثلث بحال الشكل ديال الفرماجه تتجي غليظه شويه. صافي غنبداو نستفوا في الطاوه ديالنا، كنكون خديت الطاوه اللي كدهنوها بالزيت وترشوها بشويه ديال الزبده، ولا كتاخذوا كي قلنا ورق الزبده كتبقاو تستفوا على هذا الشكل. بعدهم غير شويه حيت فيهم الخميره، يزيدوا شويه يتنفخوا. المهم نستف العجين ديالي هنا في الطاوه، ونرجع نكمل العجين اللي تبقات ليا، ومن بعدها ندوز باش نسخن الفران باش ندخل الحلوه ديالي من بعد ما نسالي. هانتوما كيشفتوا من بعد ما كملت العجين ديالي خرجت لي هذا القياس، هذا هانتوما هاد الصينيه وهاد اللاطه. صافي الفران تنكون شعلته ديجا سخن، من الاحسن ما تخليوهاش غليظه بزاف حيت باقا تنفخ، وما درنا نص باكيه ديال الخميره. حاولوا تقرصوا عليها هكا بصبعكم ولا بالكف ديال يديكم. صافي دابا ندوز ندخلها الفران سخون، نخليوها طيب من التحت، ومن بعد عاوتاني نحمروها من الفوق ونخرجها باش نرجعوا نكملوا التزيين ديالها. هانتوما كي كتشوفوا معايا من بعد ما كتوجد لينا الحلوه ديالنا على هذا الشكل ديال الفرماج، هي كتجي على شكل يعني فرماجه كيجي الشكل ديالها زوين راقي، هانتوما كتجي على شكل فرماجه. المهم كشفتوا كنطيبوهم من التحت وكنحمروهم حتى من الفوق شويه على هذا الشكل. ودابا بالنسبه للتزيين خديت هنايا العسل الحر وخففته بشويه ديال، لاحظتوا هو راه خفيف، خففته بشويه المزهر. وبالنسبه لهنا خديت باسطه، بالنسبه للباسطه اي باسطه يعني هي ديك الباسطه الكبيره اللي كتكون بالباكيه ديال الشمال، ولا الباسطه العاديه ديال درهم، راه معروفه وغنيه عن التعريف يعني لا داعي لذكر الاسماء. المهم وهنا عندنا الكوك اللي بغيتو، اللي متوفر عندكم، اللي عنده متوفر الكوك يدير الكوك، واللي عنده الباسطه يدير الباسطه. المهم انا هندير جوج شكال. وهنا قلنا اللي عنده العسل وهذاك ما عندوش يدير الكونفيتور الجاري، يعني ديك الكونفيتور الخفيف هذاك. وصافي وندوزو على بركه الله. كناخذوا الحلوه ديالنا على هذا الشكل، كنغمسوها شويه في العسل والمزهر. صافي هنا من بعد ما تستقطر شويه غندوز نديرها في البسكويت، نغمسوها هكا في البسكويت ديالنا في الكاطو. صافي وكنبداو نحطو فيها على هذا الشكل. ندوزو الشكل الثاني نغمسوه شويه كي قلنا في داك العسل والمزهر، نكثروا واحد شويه وندوزو ندوزوه في الكوك. شكل في الكوك تجينا على هذا الشكل بحال شكل فرماجه. وكنستمر على هذا الشكل حتى نكمل الحلوه اللي عندي كامله بهذه الطريقه. نغمسها ثاني في الكوك لينا شكل زوين وراقي، وندوز نستمر حتى نكمل الحلوه اللي عندي كامله ونرجع معكم باش نوريكم الشكل النهائي ديال الحلوه الفرماجه ديالنا. وهانتوما كي كتشوفوا معنا هذه الحلوه ديالنا كتجي على هذا الشكل، كتجي زوينه ورطبه
وشكل جديد ومغاير، يعني تيجي شكل راقي زوين. حلوه ديال الفرماج، وتجي على شكل فرماج النيت، هذاك الشكل مثلث مع الكوك. كنتمنى تجربوها وتعجبكم وتبارطاجيوها مع الاصدقاء والاحباب ديالكم. الا عجبكم الفيديو خليو لي تعليق، خليو لي ارائكم. واللي اول مره كيشاهد الفيديو ما ينساناش لي لايك وما ينساش يتابونا ويضغط على زر الجرس باش يوصلوا كل جديد. نحل معكم وحيده من الحلوه ديالنا. هانتوما شفتوا كي كتجي من الداخل، كتجي زوينه وشكل زوين مغاير. كنتمنى تجربوها وتعجبكم. وهنا نقول لكم شكرا على المشاهده وشكرا على التشجيعات ديالكم، بقاو تشجعونا ودعمونا وشكرا لكم. وهنا نقول لكم مع السلامه الى فيديو اخر ان شاء الله، وصفه اخرى.